سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم بخير؟ اش كتعاودوا؟ فيديو جديد ونهار جديد. اليوم اختي غنبان لكم مختلفه، ركبت الشعر. نشوف الصراحة انا كنحماق وكنموت على شي حاجة سميتها شعر طويل، بالخصوص حنا البنات اللي كيكون شعرنا قصير صافي كتكوني ملهوفه على الشعر طويل، فهمت؟ صافي قررت انني نركب شعر وركبته وبغيت ندير لكم مفاجاه. ها نتوما تنمشي حدا راجل ولا ماما ويصوروا لكم اللور كيبان زوين. ما علينا، راه البنات اللي عندي في انستغرام راه كيشوفوا كلشي قبل، كيشوفوا زعما كلشي قبل اليوتيوب، فهمتوا؟ اليوتيوب كنشارك معكم، كنلوح لكم فيديو من 4 ايام، يومين، 3 ايام، ولكن انستغرام كنكون معكم دائما. المهم دابا عارض علينا جداتي، ماما ماما. حنا كنجيو عندها دائما ولكن اليوم عارضه عليا وصافي. داكشي علاش خليك معايا في الفيديو وما تمشي فين وقولي لي كيجاني الشعر. ها نتوما حيدوا غير الشوق ديال الشعر طويل وصافي. المهم جداتي مسكينه داوي في التليفون بلا ما نديرونجيوها. وهذا ولد خالي وهذه بنت خالت خالتي، بنت خالتي، هذه بنتها، بنت خالتي هذه بنتها. دي رجاء دارت ليها ماما واحد الوصفة لشعرها، دابا تشارك معاكم. ياك رجاء؟ غير تصايبي شعرك وتغسليه وشاركي مع البنات الوصفه. وهذه انا. المهم مع دايرة شعري dégradé، داكشي علاش كيبقى بقى من هنايا داير. غنوريهم بقى من هنايا، فهمت؟ حيت dégradé ماشي simple ولا شي حاجه، داكشي علاش بقى شوية من ولكن ما كيبانش. انا غتشد ليا راجل الكاميرا ونوريكم. البنات تبارك الله راه طويل. حركي الشعر، شوفوا راه كيبان بحال حقيقي الفوق هنا حتى شادي القصه، فهمتوا؟ داكشي علاش كتبان هيك. صافي، يستر الله يستر، شي ناس مساكن خاصهم. اي والله يستر. على كي جاني الشعر؟ جاك زوين. حلف، كيبان بحال شعري ياك؟ ايوا شي زيانيت. الدريه تزقع على الدريه. تسنيم قولي زقع ليا حمار، قولي لي حمار، يا الله حمار، خانز، يا الله. ايه قولي زقع ليا راه غنضربك. ضربيه ضربيه، عرفتي اش غديري تسنيم؟ ضربيه ضربيه، يلا عطية عطية. ماما واحد السلام عليكم. السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اليوم ماما معاود على هناء وحنا مدخلين روسنا مع هناء. لا لا، مرحبا بكم، نتوما كتجيو ديما، انا مسكينه راه كنجي مرة مره. انا قرا نتوما الخير، تغدا معانا ومسكينه غاده راه ديما معانا، راه توحش هاد الجاب ديال العائلة. ماما خاطرش كيجاني الشعر؟ تبارك الله، وين الشعر؟ تبارك الله جاك واعر، راه تلقى الشعر الزين كيجي مع الزين. والدني الزين واللي والدني والدين الزين والدني. داكشي وراثي. داكشي وراثي. داكشي وراثي. ايوا الحمد لله الحمد لله، الله يزيقنا ويزيق قاموا مع الله. الله يرضي عليكم البنت، الله يرضي عليكم. اي عائلة راه عندها الزين وعائلة عندها اخلاق وعندهم عائلات، فهمتي؟ خارج الوطن وداخل الوطن، فيما مشيتي كاين اخلاق. هذاك الشيء. اخلاق هي كل شيء، زينة زين فعلا مهم. على اشي ديال الدراري مساكن. تزقع عليها، راه قلت ليها ضربيه ضربيها تسنيم، يلا. تهدى مع علاء، غتوعتها علاء وتهدى. ما تبوسيش ما تبوسيش ما تبوسيش، ما باستكش. وقالت لي عطاها واحد 50 ريال فرحانة بها. هي كتشبه الهاجر ياك؟ ما كتشبهش بواها، كتشبه الهاجر. كتقرا مزيان، تقرا فرونسي وكلشي. قولي السلام البنات. قولي فرونسي، قولي فرونسي. الصواب، اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ ونوض علاء، ماما قولي لي نوضي تغدى، نوض راه الرجالة كيتسناو في الصاله، راجل هاجر نوض. هاد ولدك ماما، واش هاد ولدك ولدتيه ناقص عقل؟ قولي ماما نوض. يا دابا ولا غنبدا نهضر لك بشعري، والله تنصرفقك بشعري. تا ها نوض. نزيد على غفلة قالت شنو هاد الكريزيات؟ ما شاء الله ما شاء الله. انا ما مركبش شعر. واش انا مركباه؟ شعري طبيعي هذا تبارك الله. بالليل وضحاها فاقت لقاتو. راه درت لي هاد الوصفة ديال البنان، جربوا الوصفة ديال البنان رياض. اول مرة كنشارك معاكم شي حاجة، وشاركت معاكم الوصفة ديال البنان صباح شعري طويل. هات نعست فاقت لقاتو. 24 ساعة. اذا جربوها البنان وزيت الكوك. ها؟ لا راه شاركت معاهم انا الوصفة، راه une fois هادشي الفيديو اللي فات درت لهم الوصفة ديال البنان والكوك، زيت الكوك، وفات الفيديو هاتوما النتيجة. هانت. نقول لكم البنات راه الطعام على قد العام، ما قديش نشاركوا الرجالة وعيالات كنا وليداتنا الدراري بغاو يضحكوا وداكشي، وحنا العيالات الدريات بغاو يضحكوا. الله يخلف عليكم ما نخرج بينات شي بنين واللي كتوحل تسمح لينا. تسمح لينا، الخير راه عندهم، الخير راه عندهم، حنا راه خلا حنا راه باينين ازواق، ما راه نقول الريستورات الغاليين والريستورات الزينين، الحاجة اللي نسمعوها ما عمرنا كناها، وراه عايشين في الخير، هما موالين الخير. بنات انا راه غادا نبان لكم شوية داصر في الفيديو وزيادة فيا نغزر حيت شعري طوال، راه حيت شعري طوال. ما حني شعر، ما حني اختي، ما فهمتش انا، ما فهمتش انا كبير نمشي نقطعو. مريقه بينا فيها بنينه الدجاج دغميره، والله الا بينا فيها بنين وفيها الجوع. ها واه تحطوا ندوروا الخبز. تبارك الله عليك هاجر. مرحبا بك. ربي يخليك. هذا تسالي انا انا ما دايرة زيت لا والو. هي ما عليها والو. خالي وا خالي لاباس؟ والله العظيم لاباس. غبرتي مع الوقت ولدت. وزيانيتي. ايوا تاتي زيانيتي. ربي يخليك. المهم البنات تغدينا قبيلة الحمد لله وشبعنا قبيلة وصافي، جلسنا ارتحينا، شعلنا شوية موسيقى، شطحنا، ودابا غنديروا ال goûter وبغيت نشارك معكم كلشي. المهم البنات هذا هو ال goûter، جابوا راجل بنت خالتي اللي كتعرفوا سميتها هاجر. يلاه هانتوما. وهذه سلمى. والله الا البنات واحد الجلسة بغيتكم كاملين تكونوا معايا والله العظيم. المهم البنات نقول لكم واحد الحاجة تضحكوا عليا، شو هادي ما باندو ما ديال الشعر ما حتى شي حاجة، ما غير ديال عرفتوا ديك الخميله اللي كتكون في الصاله، الخميله اللي كتكون في الصاله بانت لي وانا نديرها عجباتني باش ما يبقاش واخا ركبت كيبقى شعري dégradé يبقى كيبان من هنا صافي. داكشي علاش جمعتو من درت هادي باش ما تبقاش تبان. المهم جاتني زوينة، تنخرجوا نشري هادو ديال الشعر عرفتوا. لا تيك توك كيشهر. راجع قولي لهم على الوصفة اللي درتي. ما قولي لي درت الكركديل والباربه، الماء ديال الباربه، عاصفة رعديه، والحنه والقرنفل، واللي بغات تزيد اتاي. وكتبي قلت لي الباربه، وكتبي دابا الباربه الماء ديالها فهمتوا، كتبيتيه الليل كامل ولا المهم فوتي 6 السوايع. كلشي كيشوفها شو عزيزه تشوف. صافي وغادي ديري، وفاش ديري فوتي 3 السوايع عاوتاني في شعرك. بغيت نقول لها دوزي هكا. خاصك نشفو، عرفت منين نشفو نوريكم، ولكن خاصك تتبعي داكشي الطبيعي، خاصك تتبعوه. طبيعة ربيعة. طبيعة ربيعة. طبيعة ربيعة. OK أنا اللي قلت الأول. اسكت. قلت انا الاولى. طب يا ربيعة، اقول اضربوا. ربيعة ربيعة اضربوا. ربيعة ربيعة. سيدي عزيزه، جيبي جوج موس، جوج، جيبي جوج. ولكن شايفه دايرة لي وصفه باش نبدل اللون، ماشي لون طبيعي. طول شعري، انا شعري طويل ولكن هي طول من شعري. ليه كان شعرها طول من شعر اختي هنا، ولكن دا قطعاتو ولا قصر من شعر اختي هنا. باقي شعرها طول من شعري. بس طلقي شعرك، ما عاودتيش نقص. لا ما تخافيش، شعرها طويل تبارك الله بزاف. مصطفى راه ها. طول من صايباه عادي. الدريات تبارك الله ما عيناه ليها، فيت ليهمش والله. عاد الزيف حياتي انت طايح الشعر. ومشات مشات باقي. وشعرها ماشي، شعرها ماشي ماما، ماما شعرها كاع محرش، شعرها كاع محرش زوين. كيفاش كندير ليه؟ ما كنبان مع هنا كنبان كناكل. زيت كوكو. ديما ما عمري كنت ما كناكلش. كنتي دايرة هذه الخايبة. هي تاكل يعقوب قبل من التلفازه. شوية. على وزقه. فيديو، وريني في الفيديو الشعر الاصلي. هذا شعر هذا مركباه. واه يا خويا شحال كذاب، واش انا مركبة هذا؟ واش انا مركباه؟ شنو؟ ما مركباش. يلا دابا هما ما باغينش يتقبلوا ديك الفكرة ديال راني ملي درت لي الوصفات وداك الشيء كيغيروا مني حتى من علاء. دابا مشكل اخوك ويغير منك، راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. قالت لك ماما طلعي تشربي اتاي، قالت لك طلعي تشربي اتاي. شوف شوف انا شوفوا اش دار ليا. شوف البنات، شوفوا اختي الشعر كي صابح، شوفوا اختي. المهم البنات هاد الكسوة يلا خديتها، هادي يلا خديتها، يلا خديتها غير اليوم خرجت وخديتها. ويلي تنشارك معاكم ان شاء الله فيديو جديد نوريكم واحد الحويجات خديتهم زوينين تنشاركوا معاكم. دابا كنقيس، قلت كنمونطي لكم في الفيديو صافي، قلت نلوح لكم هذا الفيديو وحتى الغدا ونشارك معكم فيديو واحد اخر ان شاء الله. والشعر اختي كي جاني الشعر البنات، المهم هذا راه زوين، ما زعما كيبقى مده طويلة. ها نتوما كيبقى اختي مده طويلة ونحس براسنا حتى حنا. انا راه كان شعري طويل شحال هادي، راجع من شحال هو فاش امتى قطعتو انا؟ شعرك شي جوج سيمانات. لا قبل ما نتزوج بشاروخان كنت باقا ما قطعتوش، حتى تزوجت بشاروخان عاد واش كنقطعو. تتزوج بشاروخان عاد واش كنقطعو. اما شحال هادي قبل من دابا هانتوما فاش قبل ما نتزوج بشاروخان كان بابا دائما مسكين كان كيعطيني فيما يبان لي شعري هادي كان كيعطيني ندير ليه البروتين وكذا، ضروري كيعطيني صافي. واخا هكاك ما كنتش خرجت عليه بزاف حيت ما كنتش كنصبغو بزاف وكذا، كنت كندير ليه غير الماء صافي صافي، وكنت كندير الكيراتين صافي، هادشي اللي كنت كندير. دابا ملي تزوجت بشاروخان طاقت بزاف، وليت كندير اختي درت هذاك les mèches، درت فوق منه acajou، مشيت درت كحل، مشيت درت في الهند، والهند هما اللي خرجوا لي على شعري. شتي فاش كنت في المغرب كان شعري زوين اقسم بالله العلي العظيم، اما تتزوجت بشاروخان عاد خرجت على شعري. مشيت للهند ما عرفتش ما وافقنيش داكشي ديالهم وما عرفوش لشعري صافي وانا نخرج عليه، ولكن دابا الحمد لله ها هو طوال. البنات تبعوا الوصفات اللي كنشارك معاكم، الوصفة ديك سميتو بالخصوص الوصفة الاخرى اللي شاركت معكم ديال البنان وديال زيت الكوك، راه هي تقبط لشعري سبحان الله العظيم. البنات غير درتها سبحان الله العظيم 24 ساعة شعري ما فهمتش انا، بعدا ما فهمتش انا باقا لدابا مصدومة. يعني نوضوا اللي عندها شي بنانه كنضحك معكم البنات. المهم البنات قولوا لي كي جاني الشعر، ها نتوما ها نتوما دابا بقى مع دايرة ليه انا ديك راه ديك بقى ليا من هنايا، شوف بقى من هنا ولكن ما كيبانش ماشي مشكل، كتبان بحال la frange. بغيت نخرج ونشري هادو بانديت فهمتوا باش ما يبقاش. نتوما دابا كيفاش حتى اللون زوين، اللون كيبان زوين، ما كيغطى على اللون اللي كنت دايرة، غطى عليه وكيبان من الفوق وكذا، يبان عادي ماشي مشكل. المهم مباشرة كيبان لون زوين. المهم البنات نخليكم دابا، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله جديد. بوسه كبيرة لكم كيف دائما، وما تنساوش ديروا لي like وديروا لي commentaire بحال وجوهكم وصافي. هادشي اللي كاين. والبنات اللي جدادات مرحبا بكم، انا راه غير كنضحك معاكم، راه هاد الشعر غير ملصقاه اختي ماشي شعري. ايوا صافي هادشي اللي كاين، والسلام عليكم.